السلام عليكم البنات، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف درتو؟ كيف بقيتو؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ودوزوا عطله نتوما ووليداتكم بخير وعلى خير. جيت نتقاسم معكم هاد الكيكه ديال بسبوسه بالقهوه، كتجي زوينه بالكريمه ديال القهوه. انا غنبدا معكم 3 البيضات حجم كبير. هنا عندي 2 كيسان ونص ديال السميده، عندي كاس ديال الحليب، كاس ديال سنيده ما عامرش حيت غادي نسقيوها، ما نديرش السكر بزاف. الزيت حتى هو كاس ديال العنبه، هاد الكيسان كاس ديال العنبه حتى هو ما عامرش بزاف. نص كاس ديال القهوه مقطره ولا شاسي ديال نسكافيه معلقه كبيره وديري عليها الماء طايب نص كاس. واحد 12 غرام ديال الخميره، واحد الفاني اختياريه، 2 ديال الشاسي ديال الكاكاو، قريصه د الملحه. البنات اللي متوفر عنده الكوك يدير 5 د المعالق ديال الكوك، انا ما متوفرش عندي غادي ندير غير السميده اللي عنده يخدم به. بسم الله غنبدا. ما كتحتاج لا خلاط لا والو، غير بالخلاط اليدوي. غير البيض البنات يكون الحجم الكبير. ندير واحد القريصه ديال الملحه، غادي ندير السكر. البنات غادي تشوفوا الكوزينه مبدله، راني ماشي في الدار ديالي، راني في مدينه قنيطره. تحيه للناس ديال قنيطره. غادي نجيب الخلاط ضرب مزيان حتى تذوب لي ديك السنيده، وغنبقى نضيف الزيت شويه بشويه والحليب. هانتوما معايا دابا البنات نطربت شويه وغادي نزيد الزيت شويه بشويه، وراني شعلت الفران ديال الضو البنات، شعلوه خليوه على 180 يسخن فوق ولتحت، حيت السميده الكيكه ديال السميده كيشربوا ما خصهم غادي يكون سخون باش ما تنشفش. غادي نضيف الحليب، غادي نضيف قهوه، صافي البنات. هذه دابا هاد المقادير هذه غنقسمها على 2 حيت غادي ندير نص غادي نردو يطيب دابا ونوجد حداكم الكريمه بما غير ماشي طيب، غير تنشف لنا الكيكه ونخرجوها باش نديرو عليها الكريمه وعاود نديرو الاخرى باش ما الا خلينا بالسميده وكل شيء خليط غادي ينشف لنا. راكم عارفين السميده كتنشف. دابا غنخلط ونقسم هكذا. دابا غادي نبقى نضيف هنايا السميده، غنخلط مزيان هكذا، ما تكونش ثقيله وما تكونش خفيفه. شاسي د الكاكاو هنا وشاسي الاخر غنخليه في الخليط الاخر. الا درتو البنات الكوك راه غتجيكم هي هذيك، تقسموا ديك 5 المعالق ديال الكوك هنا وليها غتجيكم هي هذيك. انا ما متوفرش عندي دابا، درت غير السميده
غادي نضطر نزيد واحد نص كاس اخر ديال السميده، فعاود دوك 5 د المعالق غادي يوليو عندي 3 د الكيسان د السميده. ها نتوما ها الخليط كيجا خفيف، ما كيجيش بحال الكيك، السميده كتشرب صافي. وغادي نديرو هنا بسم الله. غنخويه كله. دابا نتوما البنات راني فرغت ديك هذه ديال السميده، غادي راني شاعله الفران قلت لكم، غادي نديرها فيه ونخلي العافيه على 170. دابا راه شاعله على 180، نقص لها نخليها على 170 او 160 غير تشد راسها بما نوجد الكريم. دابا البنات منين درت الكيكه كطيب البسبوسه، دابا غادي نوريكم السيلو. راه كلشي كيعرفوا كاس ونص ديال كاس د الماء ونص كاس ديال السنيده. انا قللت من السنيده حيت باش ما تجيناش حلوه بزاف، وواحد الشرائح د الحامض غادي نديرهم فوق البوطه وغنوريكم الكريمه. دابا البنات الكريمه اللي غادي نحشيو بها البسبوسه راه ديجا دايره معكم بسبوسه بالكريمه عاديه. دابا هذه ديال القهوه كتجيب لوغو د القهوه. هنا عندي 2 كيسان ونص ديال الحليب وكاس ديال الكريمه. الكريمه تقدروا البنات حيت راه عندي غادي تبقى تضيع لي، اللهم راه عندي في الثلاجه اللهم نديرها. الا ما عندكمش الكريمه تقدروا تعوضوها بكاس ديال ياغورت الفاني او كاس ياغورت طبيعي بالسوس. غادي نضيف هذا الكاس، والكاس باش عبرت الكريمه به عبرت الحليب. 2 كيسان ونص ديال الحليب، كاس ديال الكريمه. الا كنتو غديروا الياغورت ما ديروش دابا حتى يطيب لنا تعقد، عاد نديروا الياغورت. غادي ندير 2 معالق ونص ديال الكريم باتيسير واجده، 2 معالق كبار ديال السكر. انا ما بغيتش نكثرها البنات باش تجي هي هذيك، راه كتجي هي هذيك كيجي لوغو ديالها مزيان. هنايا عندي معلقه صغيره ونص ديال القهوه سريعه الذوبان غادي نضيفها، وتكون الكيكه قربت توجد. هذا الشيء هاد الكريمه توجد بما تخرج الكيكه من هذا من الفران. غادي نخلط هذا الشيء مزيان نديرو فوق البوطه. هانتوما معايا دابا البنات غادي نبقى نحرك هاد الكريم باتيسير والحليب والكريمه، نخلطهم مزيان وديك القهوه. نبقى نخلط حتى تختار ليا، وغادي نتلاقاو باش نسقيو الكيكه البسبوسه عفوا، ونديروا الكريمه فوقها وندخلوا الفران نديروا الحشوه الثانيه. هانتوما البنات من الكريمه مع التحريك والعافيه مهيله كنبقاو نحركو حتى كتختار كتولي بحال هكا. دابا غنطفي عليها وغنمشيو ليها نكملو. دابا البنات منين جبت البسبوسه هانتوما درت لها العافيه الفوق والتحت باش ما تنشفش. دابا غادي نسقيها هكا، غنسقيها شويه باش كتجي فتيه ورطبه. السميده كتنشف، وداك السكر البنات باش ما تقولوش راه غتجي حلوه وهذا لا، غتجي هي هذيك داك السكر. انا ما كثرتش السكر في الخليط. والبنات راه ما شفتوش الخميره، انا ما صحابني تصورت ليا وهي ما تصورت ليش في ديك اللقطه اللي درت الخميره. راني درت شاصي د الخميره من فئه 8 غرام اولا خماره عندي كبيره قسمتها درتها على 2 باش ما تنساوش الخميره البنات. الخميره كاينه. غنخلي هذاك الشيء اللي بقى نخليه حتى دابا غادي ندير الكريمه، غادي نخليها مباشره سخونه البنات. دابا البنات راني فرغتها وهي سخونه هذيك الكريمه، وغادي نكحزها ليه راه دغيا تشد راسها حيت الحال بارد. غادي
نكحزها ليها ونكمل معكم بما تشد راسها، وغنخوي عليها الكيكه اللي بقات لنا، حيت راني قسمتها. دابا غادي ندير الخميره. هنا عندي كبيره، غندير غير نص، ثمن 8 غرام ديال الخميره. وغندير شاطي ديال الكاكاو، غندير شاطي ديال الكاكاو البنات. خميره البنات جوج خمارات من فئه 8 غرام، وحده غنديروها في الخليط الاول والاخرى غنخليوها للخليط الثاني. راه غير ما بانتش في التصوير وصافي، راني ديك اللقطه مشات لي. بغا نخلط مزيان ونبقى نضيف السميده 3 الكيسان. الا كنتو دايرين الكوك كنأكد عليكم باش تصدق لكم مزيان. الا كنتو دايرين 5 المعالق ديال الكوك ديروا غير 2 كيسان ديال السميده ونص، غتقسموهم على هذا الخليط بجوج. صافي غنزيد هذه نخلطها بما تبرد لي هذيك، تشد راسها دغيا، كتشد راسها من الفوق غير باش ما يتخلطولناش الكريمه مع العجينه. والفران راه شاعل وناقصالو، راه ما طفيتوش. دابا البنات هانتوما ملي كنحط صبعي راه كنرفدو ناشف، راه شدات راسها، واخا راه رطبه شاده راسها، ما كنحيدش الكريمه. دابا غندير هاد الخليط ديال السميده اللي باش قسمنا المقادير البنات تكون خليناها هكا بالسميده، وهذاك راه نشفت، ما كتنشف دغيا السميده. اللهم نقسموا المقادير ملي كيكونوا هاد صافي. وغادي ندخلها للفران تكمل الطياب ديالها. صافي غندخلها للفران ونتلاقاو منين غطيب. دابا البنات ها هي منين طابت، هانتوما راها طايبه كلها طايبه. دابا غادي نسقيها بداك السيرو اللي بقى لي اللي سقيت بها قبيله، ديك الطبقه الاولى راه بارد وهي سخونه. خص واحد يكون بحال الكيكه تكون بارده وهو سخون، ولا السيرو يكون سخون بارد وهي سخونه. نسقيها ونخليها تشرب تبرد مزيان بحال هكذا. وغادي تشرب البنات كلها وتزين، نخليها حتى تبرد مزيان. وغادي ندير لها هاد الشكلاطه البنات هكا، كنحكو بهاد هادي ديال البطاطا الخضراء بحال هاد الطريقه. بحال هكا كيجي ملوي هكا. بيه غنزين الكيكه ديالي بالكحل والبيض، ولا تقدروا ديروا غير الكحل اللي بغيتو. والمهم هكا غادي ندير له الكحل ها هو هكايا، وغنخليه هكا حتى تبرد الكيكه تماما وتشرب هاد السيرو تبرد مزيان. وعاد غنزينها بهاد الشكلاط اللي وريتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم الاخير ديالها. هانتوما البنات الشكل ديالها كيفاش كيجي طبقات. وهنا داك الشكلاط اللي وريتكم كيفاش حكيتو بديك ديال الخضره نجرتو. ودابا غنقطعها ونوريكم كيفاش كتجي من الداخل، كتجي غزاله، كنتمنى تجربوها. هانتوما البنات الشكل ديالها كيفاش كيجي غزال، نتمنى تجربوها، كتجي هشيشه. هانتوما جربوها لوليداتكم، وما تنساوليش لايك
وديما جديد معايا ان شاء الله. ونتمنى تعجبكم هذه الوصفه، وكتبوا لي في التعاليق اللي بغى شي حاجه كتعجبو وبغى نصوبها على راسي وعينيا. وشكرا على الناس اللي دخلوا عندي جداد، كنشكركم بزاف البنات. بفضلكم انا وصلت لهاد المرحله، بفضلكم البنات. شكرا لكم، وفيديو واحد اخر ان شاء الله.